عسلامتكم الناس الكل، حلقة جديدة في ملا شيف spécial رمضان. كيما عودناكم كل يوم باش نعطيوكم des idées de recettes، حاجات مالحين، حاجات حلوين، حاجات للسهرية، حاجات زادة كيف كيف للسحور، وإن شاء الله يا ربي bien sûr يعجبوكم. شيف شنو أحوالك؟ ما تقول حاجات حاجات حاجات، قول رانا هنا نحن ليكم انتم باش تفرحوا بكم، انتم تشتهوا حويجة حلوة، انتم تتشهوا واحنا نطيبوا لكم. شكون اللي يتشهى؟ السادة المشاهدين. باهي، ما لازمهم يبعثوا لنا شنو يتشهى. يبعثوا لنا ونحن نطيبوا لهم، احنا علاش موجودين؟ انت اليوم شنو شاهي شيف؟ والله بين الشاهي وشو باش نعملوا فرق كبير. فرق كبير. شنو اشتهيت؟ بالنسبة للشهوات ماذا بيا نقول لك ان شاء الله عيدك مبروك باب الولاد هذاك. بالنسبة باش نعملوا اليوم باش نعملوا خبزه محشيه بالجبن باش تطيب في المقله. style chapati farcie هكايا كي النان. في سميد والفارينه بالسمن. OK. باش نبنوه شوي. عندنا سلطة دوسي، سلطة باش نعملوا une salade mexicaine فيها. OK. voilà. وعندنا الفيستوني تاع les épis d'or باش نعملوها au poulet rosé، sauce rosée. d'accord. باش نعملوا velouté، soupe de poulet façon velouté. d'accord. ولل dessert ولا للسهريه فماشي حويجه حلوة شايف؟ ثم دراع بالشاميه. bien sûr، وما يغيبش هذاك في شهر رمضان. دراع صحيفة دراع بالشاميه. donc شنو باش نستحقوا؟ باش نستحقوا سمن من عند اصيل، sauce mayonnaise à l'ail نتاع بونا، عندنا شامية الناعوره nature، عندنا من عند دوسي donc عندنا ال maïs، عندنا ال mix chili، عندنا اللوبيا الحمراء، اللوبيا البيضاء، عندنا كيف كيف الدراع المرحي نتاع فانواز، fromage carré من عند ديليس، و la crème توب شيف زاده كيف كيف من عند ديليس، فما زاده ال fromage triangle، وفما الحليب نتاع ديليس، من غير ما ننساو bien sûr les pâtes فيستوني من عند ليبيدور. donc l'électroménager نتاعنا كيما سنسناكم كل يوم من عند بيولوكس، وسالون نتاعنا من عند سوتوفاب. وخلينا نبداو في ال recette directement مع شيف امين. شيف مادامك ما جيت لنا الغوبو نتاعنا من عند بيولوكس، c'est que باش نبداو بال recette نتاع الخبز هكا ولا؟ لهنا باش ناخذوا السمن النباتي نتاع اصيل، bien sûr فما النباتي وفما زاد الحيواني. النباتي نجمو نخدموا به الخبز كيما لهنا، نجمو نخدموا به الحلو العربي، والحيواني هو اللي باش نفوحوا به الكسكسي الروس. هوني باش نحطوا في الغوبو نتاعنا شيف pétrin نتاع بيولوكس. باش نخدموا بال palette. باش نخدموا بال palette، هو فيه 4 fonctions. نحن اليوم باش نخدموا بال fonction palette. كان نستحقوا par exemple باش نركضوا العظم نجموا نركضوا زاده كيف كيف بال fouet، فما زاده ال crochet لل pâtes. باش ناخذوا الفارينه، باش ناخذوا الفارينه spéciale بيتزا شيف. اي نجموا نخدموا بها les pains معناها. اي خاطر améliorée وباهيه. d'accord. donc لهنا اخترنا الفارينه بيتزا نتاع ليبيدور. bien sûr عندهم spéciale بيتزا، عندهم ال farine spéciale gâteau، farine pâtissière. شيف لهنا باش نستحقوا bien sûr الفارينه. شنو اخر حطيت؟ خميره، سكر، ملح. شنو اخر؟ وسمن. وسمن، هذوما باش نركضوهم مع بعضهم. نعجنوهم مع بعضهم. اي. وبعد نحضروهم كعبورات. ما نزيدوش ماء، ما نزيدو حتى شيء لهنا. ديما باش نعجنوا لازم الماء. باهي. donc لهنا حطينا فرينه، سمن. اما احنا ديما نحطوا الشوائح قبل. donc شيف حطينا الفرينة spéciale بيتزا نتاع ليبيدور، حطينا زاده كيف كيف السمن، وحطينا الملح والسكر والخميره bien sûr. وتويكا باش نزيدو نلموا ال pâte ونعجنوها بالماء. شايف ال pâte هذايا لازمها ترتاح هكا ولا؟ قداش وقت؟ اقل حاجة نص ساعة. نص ساعة. احنا حضرنا pâte. voilà باش نربحوا الوقت، juste ورينيكم كيفاش ال méthode و les ingrédients، mais باش نربحوا وقت bien sûr. Carré. Carré extra frais نتاع Délice. Donc le fromage هذايا carré, c'est un fromage blanc fondu au bon lait نتاع Délice. هذايا le petit paquet فيه portion نتاع 6 كعبات، اما فما زاده 12 و 24. ماذا بينا راهو يكون للجماعة المغرومين بالفروماج. يكون ال pâte، ال poêle نتاعنا سخونة بكدا. D'accord، donc نحط ال poêle تسخن. Donc كيفاش شيف هذايا تو باش نحلوها احنا بال درناها بشوية زيت زيتون. اي. Voilà، donc نخليو ال poêle نتاعنا تسخن و directement في شوية زيت، دوبا ندهنوا شوية زيت في قاع ال poêle، directement نحطوا الخبزة نتاعنا. تنقيبه صغيرة. باهي، ما يخرجش الفرماج هكاكا؟ باذن الله ما يخرجش. كيف كيف بنفس الطريقة باش نعاودوا نحط طبع جبن. نحطوا طابع جبن في الوسط، نعاودوا نسكروا عليها كي البوخس هكايا، ومن بعد نعاودوا نحلوها بالقلقال. باهي نجيو لهنا، ديما ما ننساوش اللي عندنا يتقلى من غادي. voilà الدجاج والبصل والسفناريا قاعدين يتقليو باش نزيدوا عليهم تويكا الكلافز. اي شربة poulet هذه راهي والله à la française، معناها يتبعوا فيها يحبوها بالكدا بالكدا، خاطر الصغار يحبوا ديما الحاجة فيها كريم، فيها دجاج وفيها خضرة. انا ما نحكي لكمش على ريحه الخبز توا اللي وصلتني لهنا، ماذا بيا شايف كان عملناه الاخر الخبز هذا. خبز حاجة ابداع، حاجة بنينه برشا. باهي donc chef توا شنو باش نعملوا؟ الصوص نتاع المقرونه قاعدة تحضر، وقيت نحطوا الماء نتاع المقرونه يغلي بالطبيعة، خاطر le temps اللي تحضر المقرونه وتتسمط، ال sauce déjà pratiquement لقاوها حضرت، déjà الدجاج سوتينيه وقريب يطيب. غاديكا نكملوا اخر كعبه نتاع الخبز نتاعنا farci بال fromage naan، اموره واضحة، بنين برشا ظهر فيه، ريحته على كل حال فاوحه في البلاتو. ما نلعبوش عاد. لا معاك انت الخبز ما نلعبوش. باهي شوية كالعادة. hop هذه الصوص على روحها قاعدة تشيب، قاعدة تمشي وقريب تشيب. نجموا نمشيو نحضروا السلطة. donc باش نعملوا une salade mexicaine هكا ولا؟ une salade mexicaine ب les produits d'ici. عندنا ال roquette، نحطوا ال roquette ونحطوا ال maïs، وعندنا ال mix chili، وعندنا اللوبيا normalement هكا ولا؟ عندنا اللوبيا الحمراء. voilà donc هذوما les produits d'ici كيما ال maïs كيما ال mix chili كيما اللوبيا الحمراء، c'est des produits حاضرين نجموا نستعملوهم معناها directement. هذايا par exemple ال mix chili فيه source de protéines sans conservateur bien sûr، محرحر هذايا تنجموا تحضروا بيه une salade mexicaine تجيكم بنينه برشا. bien sûr les produits الكل كما شفتوا ouverture. نجمو نحطوه وحده هذا. باهي chef، donc هذيك نجمو نخليوها comme accompagnement ونجمو هذايا مع الخبز، نتصورها حاجة بنينه برشا. انا تو في mexicain directement راهو. باهي chef، donc المقرونه يظهر لي الماء تسمط وقيت باش نحطوا المقرونه. شنو اخترت لنا؟ فيستوني. فيستوني، donc هنا اخترنا المقرونه فيستوني، donc les pâtes artisanales نتاع l'Épi d'Or، les pâtes فيستوني، un séchage long، un goût authentique. Bien sûr le séchage long نتاع les pâtes artisanales يخلي ال pâte تجي هكا مشخشخه في الصوص بنينه. Donc لهنا باش نحطو directement les pâtes في الماء ونخليوهم يتصمتوا. قداش temps de cuisson chef؟ عندنا هوني 9 minutes. اي donc احنا باش نخليهم à peu près هكاكا 5 6 minutes والباقي باش هو design والباقي باش نسوتيهم في ال poêle. صحيح؟ هاك تكفي pince فيستوني هذاك هو pince فيستوني، voilà. حتى الريغاتوني باهي، بينا برشا ريغاتوني. كله من دار عبود، هذوما الامور الكل كله منه، كله منه هو، كله منه هو. يزي من donc حطينا غاديكا المقرونه باش نخليوها تتسمط. الخبز نتاعنا حاضر farci بال fromage، les deux entrées زاد كيف كيف حاضرين. شاف يظهر لي هذايا ناقصتها juste la sauce. Donc هنايا باش نحطوا المايونيز، واليوم اخترنا mayonnaise à l'ail نتاع بونا. Donc بونا عندهم mayonnaise à l'ail، عندهم مايونيز بال fromage، عندهم زاد كيف كيف ال light، وعندهم اللي استانسنا بها الكلاسيك، عندهم زاد كيف كيف ال moutarde، ال moutarde à l'ancienne، et bien sûr une grande variété de sauces. يفوحوا لنا سلايت نتاعنا plus qu'une trentaine de produits. Les produits de Bona ما شاء الله. هكا برشا. باهيين برشا. وانتي Donc chef الخبز حاضر، les deux entrées حاضرين، المقرونه نستناوها تتسمط ومن بعد نسوتيوها directement في الصوص نتاعنا. وال soupe يقعد لك ال crème liquide. وباش تزيد شوية crème liquide في الصوص باش تعمل لنا sauce rosée من بعد. Bien sûr. D'accord، donc نقعدوا كان نستناو la crème liquide باش نحطوها اي في ال soupe اي في الصوص نتاع المقرونه، وبالطبيعه من غير ما ننساو زاده عندنا من بعديكا صحيفة الدراع للسحور. خلينا توا نمشيو لل rubrique مالا chef healthy ومن بعد نرجعوا. Alors اليوم في ال rubrique نتاعنا مالا chef healthy كالعادة نهال باش تحكي لنا على un sujet جديد، موضوع جديد يهم صحتنا، يهم peut-être زاد الحاجات اللي لازمنا ناكلوهم، الحاجات اللي لازمنا نتخليو عليهم. كيما استانستوا كيما كل حلقة نجيوكم من الصالون تاعنا من عند سوتوفاب. صالون تاعنا Focus avec un tissu bouclette، نجموا تختاروا les tissus اللي تحبوا عليهم عند سوتوفاب، donc نجموا تختاروا les couleurs اللي تحبوا عليهم زاد كيف كيف في les tissus، في les coussins، و bien sûr la table basse assortie. هذا الكل نجموا تلقاوه والا في les showrooms نتاعهم، عندهم 15 showrooms un peu partout في تونس، ou bien تدخلوا sur le site يعملوا la livraison gratuite. نهال ça va؟ الحمد لله يا ربي. الحمد لله يا ربي. Alors اليوم شنو عندنا comme sujet؟ Les signes de carence نتاع المغنيسيوم. وقتاش نعرفوا رواحنا ناقصين مغنيسيوم؟ وما ادراك ما المغنيسيوم، مهم برشا. وما ادراك ما المغنيسيوم مهم برشا. Donc ثما حاجات ساعات هكا ديما يصيروا لنا وما نعرفوهمش علاش. Par exemple ال paupières اللي تبدا هكا elle clignote، voilà ترف. Donc هذاك راهو ça peut être un signe نتاع carence نتاع مغنيسيوم. كيف كيف ثما التنميله اللي في اليد تبدا fourmillement في اليدين والا في الساقين، زاد كيف كيف ينجم يكون une carence magnésium. Sinon ثما ال fatigue، stress، تنرفيز، واحد يبدا هكا irritable، les manques، les troubles de sommeil، معناتها par exemple ما ينجمش يلقى النوم بسهولة، والا ال sommeil perturbé، النوم معناتها ال qualité نتاعو خايبة، فيق برشا مرات، والا le syndrome تاعك اللي في الصباح تلقاك مازلت تنجم ترقد وما كملتش سوايع النوم نتاعك وتفيق وما عادش نجم تعاود ترقد. Ça arrive très souvent, ça peut être aussi une cause نتاع معناتها السبب نتاعو هو une carence en magnésium. كيف كيف ساعات une transpiration excessive، معناتها واحد يبدا هكا يعرق برشا، يحس روحه معناها هكا اللي fait le moindre effort يحس روحه هكا بقدا هكا يسلت بالعرق، يقول لك ساعات عباد معناتها vraiment هذاك زاد كيف كيف ينجم يكون une carence en magnésium. Donc باش هو شنو يا اما باش نمشيو نعملو كيف ما العادة prélèvement sanguin ونمشيو نشوفوا. mais في ال magnésium، puisque la supplémentation ما فيهاش des risques، فهمت؟ معناتها bien sûr مش كيف تبدا برشا، mais une cure de temps en temps ما تضرش. donc اذا كان حسينا signe من les signes هذوما وشكينا اللي احنا عندنا، voilà، mieux vaut نعملوا une cure magnésium، والا ندخلوا، نبداو من الاول بكل الساعة ندخلوا الماكلة اللي فيها المغنيسيوم، ومن بعد اذا كان ça n'a pas vraiment marché نعملوا une cure، ما فيها باس de temps en temps de complément alimentaire bien sûr. بالنسبة للماكله اللي فيها ال magnésium، donc tout ce qui est، alors الحاجات المعروفين، نحكيو على الكاكاو ديما، donc chocolat، mais ردوا بالنا، الشوكولاتة راهي d'abord لازم تكون chocolat noir، نحكيو ديما فوق 70% cacao، et sans tomber dans l'excès، على خاطر l'excès نتاع الكاكاو راهو ينجم يكون معناتها ماهوش باهي للكبده، donc ديما avec modération. البنان زاد كيف كيف، donc برشا عباد تعرف اللي فيه le magnésium، mais كيف كيف ما نطيحوش في l'excès، خاطر c'est des aliments assez caloriques، معناتها فيهم برشا des calories، plus نجم يعمل شوية constipation لعباد معينين، donc avec modération. Sinon donc عندنا tout ce qui est دبابش، معناها genre الحمص، الفول، العدس، هذوكم الكل، tout ce qui est graines، كتان، بذور شيا، واحنا حكينا عليهم هذوما الكل توا عاد on a fait le tour. donc tout ce qui est معناتها ال graines de courge، graines de tournesol، هذوكم عباد الشمس الكل، les graines الكل، donc فيهم بالقدا magnésium. وال aliment طايره على الاخر، donc اللوز، الفاكهة الكل en fait فيها بزايد magnésium، et en particulier معناتها اللوز. sinon ثم حاجات اخرين كيما les fruits de mer. donc voilà، هذوما من الاول احنا نحاولوا بال alimentation، sinon donc نمشيو لل supplémentation. بالنسبة لل supplémentation تنجم تكون sous forme حتى نتاع ثم des eaux riches en magnésium والا riches en minéraux en général، mais هذوكم ديما ما يلزمناش نخليهم على عام كامل، ديما يتعاملوا sous forme de في période قصيره، خاطر على long terme ينجموا كيف كيف يوليو يضروا les reins. donc voilà، هذايا avec précaution، ماذا بينا ب suivi، ما نبداوش وحدنا نبلبزو. sinon donc بالنسبة les compléments alimentaires، bien sûr اذا كان باش ناخذوا complément، donc ديما on se renseigne مليح ونشوفوا شنو vraiment le complément اللي هو le plus biodisponible واللي ما يقلقناش معناتها وما يعملش des désagréments في المعده، خاطر il faut faire le tri هذايا bien sûr ب suivi، و le médecin ولا nutritionniste نتاعك هو اللي va décider. Sinon donc une cure، كيف نبداو مثلا par exemple في période de stress ولا حاجه، une cure ما فيها باس، نجمو ناخذوا معناتها le magnésium، خاطر يعاون pour déstresser اذا كنا في période معناتها surmenée والا في période d'examen، donc c'est toujours معناتها une bonne chose. علاش هو ال magnésium en fait ديما طايح شوية والا نلقاوه carencé؟ خاطر en fait l'alimentation نتاعنا ما عادش فيها très raffinée، donc هو ديما تلقاه في tout ce qui est complet، céréales complètes وكل شيء زاد كيف كيف يبدا موجود فيهم. و d'un autre côté on consomme اكثر على خاطرنا في mode de vie donc stressant وكل، donc voilà نكونسوميو اكثر magnésium، donc la balance ما عادش مريقله. تنقص اكثر معناها. ماذا بينا voilà on consomme حاجات فيهم du magnésium، واذا كان استحقينا ناخذ un complément اذا كان حسينا حاجة من الاعراض هذوما. من الاعراض هذوما. ميرسي نهال. donc كيما شفتوا، كان حسيتوا من الاعراض هذوما اللي حكينا عليهم، يدك تنمل، عينك ترف، voilà عندك troubles نتاع sommeil، هذوما الكل، donc لازمكم تثبتوا في ال magnésium. Les crampes زاده، exactement. Donc لازمكم تثبتوا من المغنيسيوم، وعلاش ليه، حاجة تنفع وما تضرش، bien sûr quand c'est pris avec modération. نجموا تعملوا une cure de magnésium. Bien sûr نبداو بالماكله، احنا ديما ماذا بينا نبداو بالماكله، sinon نتعداو les compléments alimentaires. ديما ترجعوا لل nutritionniste نتاعكم، le médecin نتاعكم، وتستشيروه بالطبيعة في كل خطوه، disons. Merci نهال، احنا هنا بحذاك نستشيروا فيك، وغدوه تحضر لنا un autre sujet ان شاء الله aussi intéressant، واحنا نرجعوا مع الشيف يمين للكوجينه. شايف خلط عليك يظهر لي في الوقت المناسب. Oui، ال crème liquide حطيت في ال sauce rosée نتاع المقرونه، وتوا باش نزيدوها لل soupe de poulet. Donc هنا حطينا ال crème liquide Top Chef avec 25% de matière grasse, spécial cuisson. حطيناها، donc généralement les sauces rouges نحبوا نردوهم هكا، نخفوهم شويه، نردوهم sauce rosée، نجموا نزيدوهم la crème هذايا، كيما زاده les veloutés، les soupes. كيما اليوم حطينا la crème هذايا في ال soupe، دجاج، سفناريا، شنو ياخذ شيف؟ بصل. céleri، كلافس. كلافس. soupe pour les enfants ذي بنينة ياسر. باهي، حتى الكبار، علاش ليه؟ نحكي على فئة الصغار. مش على نحطوها في ال récipient نتاعنا، في ال bol نتاعنا، ويقعد لنا juste ال crème liquide. سامحني قصت عليك، كي نصبوها في ال soupe نتاعنا لازم نهبطوها وقت اللي تخلط فرد نار هي وال soupe. d'accord. هي باردة، voilà، تغلي شوية باش تعمل، هي spéciale cuisson، donc لازمنا نستناوها. باش تعمل réduction. تعمل réduction، ونجموا شيف توا نتعداو لل recette الاخرى. اللي هي الدراع بالشاميه. بالشاميه، وهنايا اخترنا الدراع نتاع Vanoise، هكا ولا؟ اي. باهي، donc chef، للدراع باش نستحقوا bien sûr دراع وحليب، وعندنا لهنا السكر. مانيش باش نحط برشا سكر بصراحه، عندنا الشاميه. عندنا الشاميه، و déjà شامية اللي اخترناها اليوم شامية nature. donc هنا خدينا الحليب Délice. ناخذوا بين نص و نص لتر. باهي. نحاولوا ناخذوا نص لتر باش تجينا قد ال bol نتاعنا بكدا. donc كيف كيف باش ناخذوا لهنا الدروع المرحي نتاع Vanoise، دروع مرحي pur. توا جاي العيد، نجموا نعملوا به غريبة الدراع، نجموا زادا نعملوا به خبز الدراع، نجموا نعملوا به كيما هكا توا صحفة الدراع للسحور par exemple ولا للسهرية. donc احنا اليوم باش نعملوا صحفة كبيرة للناس الكل وباش نزينوها بالشامية. donc chef، نحطوا directement ولا نستناو الحليب يسخن؟ نستناو الحليب يسخن شوية باش يتحل فيسع. مانيش باش نحطوا برشا سكر. donc c'est nouveauté، الدروع المرحي نتاع Vanoise avec le packaging زادا كيف كيف هذايا. déjà فوق ال paquet نتاع الدروع نتاع Vanoise باش تلقاو ال recette نتاع غريبة الدروع ب les ingrédients وفاش تنجموا تستعملوه، كيما هوني خبز الدراع، كيما قلت لكم غريبة الدراع، والا زاده صحفه الدراع نجموا نستعملوا، واحنا déjà في برشا حلقات استعملناه في d'autres recettes. بنين. voilà، donc الحليب دوبا بدا يدفى شويه، باش نزيدو احنا الدراع نتاعنا. نعملوا مغرفتين باهيين. donc احنا حاجتنا ب quantité كيما هكا صحفه. juste اللي حاجتنا بيه. voilà، donc chef حط مغرفتين دراع باهيين مكومين باش يحلهم في الحليب. شايف عندنا هوني شوية سكر، déjà ما قعدناش برشا. حطينا مغرفه بركه، حطيت مغرفه السكر. حطيت مغرفه؟ مغرفه بركة. ما ريتكش. ما هو دايخه دايخه بالصيام انا ساي، مع ريحه الجو البنين اللي لهنا. donc لهنا بال fouet نحركو. شايف انا هاني حضرت لك الحيفه اللي باش تحط فيها الدراع، وباش نكمل نحل حكة الشامية. donc شامية الناعورة اخترنا nature saveur de l'année 2024، donc فيها le film protecteur directement باش نحلو الشامية. هاي بحذيك. دراع قريب يحضر. دراع قريب يحضر. اش قالك شيف كان خليك تحضر لنا دراع في عقلك؟ نمشيو احنا publicité ونرجعوا من بعد لل dressage.